بنسمع عن استخدام الخلايا الجذعية في علاج العديد من الأمراض، لكن الجديد هو أن الخلايا الجذعية بيتم استخدامها في عمليات التجميل والليزر وإزالة التجاعيد، ومن المنتظر أن يحقق طفرة في السنوات القادمة. لذا قررنا ان احنا نقرب اكتر من معرفة الخلايا الجذعية وحقيقة استخدامها في مجالات التجميل، ونتعرف اكتر عن الاثار السلبية اللي ممكن تسببها. يعني بشرفنا يكون معانا الحديث النهارده عن موضوع الخلايا الجذعية دكتور ابراهيم كامل، استشاري جراحات التجميل والليزر بكلية الطب جامعة عين شمس. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بيك يا فندم. كتير بنسمع عن الخلايا الجذعية، ولكن انا يعني يمكن من قراءاتي عايز اعرف اصلا مكانها فين في الجسم الخلايا الجذعية. هي الخلايا الجذعيه اتسمت كده عشان هي دي خليه المنشأ. يعني زي الشجره كده الجذع بتاعها، فهي دي اللي بيدي السبلاي للشجره، بيبدا يدي التغذيه، بتبدا تدي التقويه. في مرحله الجنين وهو بيتكون في خلايا اللي هي الخلايا الجذعيه او ستيم سيلز بتكون موجوده في الجنين ده، بتبدا هي تتحول لخلايا مختلفه. يعني تبدا تعمل الخلايا المسؤوله عن تكوين الشعر، الخلايا المسؤوله عن تكوين النمو الجلد بشكل عام. بالظبط، وبتعمل الخلايا دي نفسها. فبتلاقي ان الخلايا مثلا الكبد هي اللي بتعملها، الخلايا بتاعت العظام هي اللي بتعملها، خلايا المخ والاعصاب هي اللي بتعملها. فبالتالي بدات الطفره دي تحصل في مجال الطب عموما، مش بس في مجال الطب جراحه التجميل، بقت موجوده في الطب. وبدا الاطباء يدرسوا القصه دي. طب الخلايا الجذعيه دي قدم هي خليه المنشأ، يبقى احنا نقدر نعالج بيها امراض كتير جدا. صحيح. نقدر نعالج بيها امراض للكبد، امراض للسكر، امراض اورام سرطانيه. صحيح. او امراض كتير جدا. فلقينا ان في جراحه التجميل في مشاكل كتير جدا بتقابلنا نقدر نتغلب عليها عن طريق ان احنا نستخدم الخلايا الجذعيه دي. مثلا بدات الموضوع اساسا بمرضى الحروق. مرضى الحروق مشكلتهم في حاجه، ان احنا ما بنيجي يجي لنا مريض الحروق في المستشفيات تكون البشره اوريدي تاكلت، يعني حصل لها ضمور، يعني الجلد ما بقاش موجود خالص. صحيح. بنسبه كبيره جدا. في مرضى بيجوا عندهم نسبه حرق بتوصل 60-70%، بتبقى تعتبر كارثه طبيه ان هو يبقى عنده نسبه حرق 60-70%. فبالتالي بدأنا ندرس الموضوع. طب احنا ممكن نيجي نعوض ده ان احنا نعمل خلايا جذعيه ونحضر الجلد بتاع الانسان ده، فبالتالي نقدر نغطي المساحات دي، لان ربنا سبحانه وتعالى خلق الجلد عشان يحمي الجسم من الداخل عن طريق انه ما يفقدش اي سوائل او بروتين او اي حاجه ثانيه. وبالنسبه لنا احنا بقى كمان في مجال طب الجمال لجراحات التجميل، لقينا ان الخلايا الجذعيه ليها استخدامات ثانيه كتيره جدا ممكن نستخدمها. صحيح. طيب ايه المرحله العمريه اللي ممكن نستخدم فيها الخلايا الجذعيه؟ بصي، هو دلوقتي في فرع جديد من الطب كمان ظهر داخل طب الجمال في جراحات التجميل بيسموه انتي ايجينج ميديسن، او الاسم ممكن باللغه العربيه يبقى اسمه شويه يعني طب مقاومه الشيخوخه او طب الحفاظ على الشباب. الطب دوت بقى ليه مؤتمرات في كل حته في العالم دلوقتي. يعني عايز اقول لك ان ممكن يتعمل 4-5 مؤتمرات في خلال السنه عن الموضوع ده. وبداوا يسموا القصه دي كمان ريجنراتيف سيرجري، يعني الجراحات المجدده للخلايا. كل الحاجات دي بتتعمل ليه؟ عشان نقدر نبحث اكتر وندور اكتر الخلايا دي نقدر نحصل عليها ازاي، نقدر نكتر من عددها، لان هي مش مشكله الحصول بس عليها، ان احنا عايزين نجيبها لازم نحفزها ونكتر العدد. بالزبط. الموجود اللي جوه في الجسم. بالزبط. طيب يعني يمكن كنت تساؤلي برضو عن حضرتك طبعا كدكتور تجميل بيجي لك حوادث او كده، بيحصل كسر يمكن في عظمه الفك، وليكن حاجه في الجمجمه. حضرتك ازاي بنستخدم الخلايا الجذعيه في التوقيت ده؟ في حالات كتير زي ما انت قلتي بالظبط كده، حالات زي كسر الفك مثلا. ممكن الكسر يكون كسر بدون فقدان في العظام. يعني الكسر لو جينا حطيناه جنب بعضه وحطينا شريحه ومسامير هنلاقي ان الكسر ده بدا يلتئم. في حالات بيبقى فيها فقدان في العظام مساحه معينه. هنا كنا زمان بناخد رقعه عظميه من منطقه ثانيه زي مثلا عظام الفخذ او عظام الحوض، ناخد جزء ونبدا نحطه في المنطقه دي، نملى الفراغ ده. دلوقتي الخلايا الجذعيه التقنيات بتاعتها نقدر نخليه نحط من الخلايا الجذعيه في المنطقه ديت، فبالتالي تقدر هي تبني الخلايا العظميه في المكان ده، وبالتالي نقدر نغطي يعني الفراغ ده. بناخد يمكن عايزه بس اوضح للمشاهد العربي والمصري ازاي بنستخدمها. يعني دلوقتي مثلا زي ما حضرتك قلت ان في منطقه او سبيس مش موجوده بالظبط، فراغ. بناخد فراغ، بنقدر ازاي نكون الخلايا الجذعيه ونرجعها تاني نحطها في المكان ده؟ بنحصل على الخلايا الجذعيه مثلا ليكن عن طريق الدهون. اكتر مكان
في خلايا جذعيه الدهون. هي الدهون. وعشان كده احنا في طب جراحه التجميل باقي فروع الطب بتحتاج لنا في الحكايه دي. احنا بنقدر نعمل شفط للدهون او شفط للخلايا الدهنيه، فبالتالي نقدر نسحب كميات كبيره من الخلايا الدهنيه، وبالتالي نقدر نحضر منها الخلايا الجذعيه دي. الخلايا الجذعيه ممكن ناخدها نبدا نحضرها ونحولها الى سائل نقدر نحقنه في المنطقه اللي فيها الفراغ دي، اللي فيها الفراغ العظمي دوت. أيوة. فبالتالي الفراغ العظمي ده بعد شويه يبدا يتكون ويبدا يعمل عظام في المنطقه ديت. التقنيه دي لما بتنجح او هتنجح ان شاء الله في المستقبل القريب، هي طبعا نجحت على مستوى التجارب ونجحت في بعض الحالات الاكلينيكيه، ده هيخلي باقي فروع الطب تقدر تستخدم الخلايا الجذعيه في حقنها في الاماكن اللي فيها امراض زي مثلا زي السكر. صحيح. تتحقن في البنكرياس، في الكبد، تتحقن في الكبد، حتى كمان في مجال الاعصاب. طبعا خلايا الاعصاب ما بتتجددش، لكن لما يجي يقدر الطب يوصل لانه يحقن الخلايا الجذعيه في مثلا النخاع الشوكي، ده بيحل مشاكل كبير جدا في المستقبل. هي طبعا لسه ما حصلتش للناس اللي مثلا لا قدر الله حصل عندهم شلل او حاجه نتيجه ان النخاع الشوكي حصل فيه مشكله. فبالتالي الامل كبير قوي في ان يحصل تجديد الخلايا الجذعيه. بالظبط. ظهرت امتى التقنيه دي؟ يعني تقريبا موجوده، يمكن انا سمعت عنها من فتره قريبه جدا، ما بالظبط. كانتش كل يعني الاطباء بيعرفوها. لكن هي ظهرت امتى تقريبا؟ هي ظهرت الكلام عنها في خلال ال10 سنين اللي فاتت، لكن اللي حصل ان احنا في طب الجمال وجراحات التجميل احنا سبقنا قوي فيها، لان لقينا المتطلب عليها عالي قوي، ولقينا في نفس الوقت كمان ان التقنيه بالحصول عليها عن طريق التقنيات اللي احنا بنعملها طريقه تعتبر سهله لجراحين التجميل، لان زي ما قلت لحضرتك هي موجوده في الدهون. صحيح. نقدر، هي طبعا موجوده كمان في النخاع بتاع العظام، موجوده في بعض الحاجات بنقدر نحضرها من الدم، فبالتالي احنا نقدر نحصل عليها من اماكن كتير، ولقينا ان النتائج بتاعتها بتبقى كويسه قوي في الحالات اللي احنا بنستخدمها، زي مثلا الناس اللي عندهم تساقط للشعر. في حالات كتير قوي بتيجي مثلا سيدات او رجاله كمان شعرهم خفيف جدا وفي منطقه يعني الصلع او كده، نقدر نستخدم التقنيه دي لطلوع الشعر تاني. بالظبط، بس هي مش لعلاج الصلع الرجالي، هي للتقنيات تساقط الشعر نتيجه ست مثلا حملت مره او كذا مره وحصل عندها تساقط في الشعر. في ستات مثلا بترضع فبيحصل تساقط في الشعر. صحيح. بعض الحالات النفسيه مثلا ست بتمر بحاله نفسيه سيئه، توتر او حاجه، فبنقدر نحقن الخلايا الجذعيه عشان تساعد على تجديد الشعر مره ثانيه. بعض الشباب او الولاد مثلا اثناء فتره الامتحانات بيحصل عندهم توتر فالشعر بيتساقط كتير. صحيح. كمان البشره، حته ان احنا نقدر نجدد خلايا الجلد ونقدر نجدد خلايا البشره، علاج الهالات السمراء حوالين العينين. النتائج بتاعه الحقن بالخلايا الجذعيه بتاخد وقت طويل ولا النتائج بنلاقيها فوريه؟ في خلال، يعني هو الكورس بتاع الحقن ممكن نحقن من 4 مرات ل5 مرات الخلايا الجذعيه بالتقنيه اللي احنا بنتكلم عنها، اللي هي التقنيات الحديثه دلوقتي، وتحضيرها في نفس الوقت ما بياخدش وقت غير 2 أو 3، وبعد كده نقدر نحقنها، فبنلاقي النتيجه بتظهر في خلال الشهر اللي بعد العمليه، 3 أسابيع تقريبا بعد الحقن. تعتبر يعني فتره مش كبيره. نتيجه كويسه طبعا. وعايز اقول لك ان نسبه نجاحها بتوصل اب تو 75%، يعني نسبه كبيره، نسبه كبيره جدا طبعا. نسبه أكيد. كبيره جدا. طيب الشركات، طبعا شركات التجميل اتجهت برضو لقيام بعض الشركات بوضع الخلايا الجذعيه في منتجاتها. بالظبط. ايه حقيقه المنتجات دي؟ هي فعلا بيبقى موجود فيها؟ في فرق كبير بين الخلايا الجذعيه المحضره من جسم الانسان، ودي بتبقى لكل انسان لحالته هو. يعني انا لما باجي مثلا احضر خلايا جذعيه من حد سواء راجل او ست، بسحبها وبحضرها له هو، ما ينفعش استخدمها لحد تاني. طب إيه ممكن يعني لو حصل كده بيحصل انفكشن مثلا؟ ما ينفعش. لا يعني زي نقل الدم او التهاب يعني. بالظبط. زي حقن الدهون ونقل الدم والحاجات دي كلها، كل انسان لحالته هو. وبالتالي بقت لكل انسان حالته هو. طيب اللي حصل ايه؟ ان بعض شركات التصنيع الدوائي الكبيره بدات تستخدم الخلايا الجذعيه المحضره عن طريق البكتيريا او عن طريق بعض الحيوانات. طبعا ده تصنيع طبي معترف بيه في العالم. بتحضر الخلايا الجذعيه دي وبتستخدمها في صوره محاليل او كريمات، وبدات تنزل الاسواق الطبيه، الصيدليات، فبالتالي بدا يبقى عليها اقبال. احنا دايما بنقول ايه؟ ده مكمل للعلاج بالخلايا الجذعيه، لكن مش هو ده العلاج بالخلايا الجذعيه، لان في فرق كبير جدا بين ان احنا نحقن خلايا جذعيه او نعمل التقنيه ديت لانسان محتاجها فعلا لعلاج مثلا جلد اليد. انت عارفه مثلا كان فتره طويله قبل كده كان مشكله الايدين عند الستات بالذات ان هي ما بنلاقيش ليها حل.
مشكله الايدين من ناحيه مثلا النمش او يعني التجاعيد، النمش، ظهور الاورده فيها، ظهور بقع فيها، ما كانش ليها حل؟ كريمات او عن طريق استخدام الليزر مثلا. بس طبعا اكيد بتبقى النتائج مش بالقوه غير الحقن طبعا. بالظبط، الليزر حسنها شويه، لكن الخلايا الجذعيه عملت فيها طفره كبيره جدا. وكنا بنلاحظها كمان، حتى كمان عارفه بالنسبه للفنانات اللي هي مهتميه قوي ببشره الجلد، وبنلاقي الايد فيها مشكله، فدايما كانت الايدين تبقى باينه قوي فيها مراحل السن المتقدمه. بالظبط. فبالتالي الخلايا الجذعيه هنا حسنت جلد اليد قوي. كمان حسنت الرقبه، جلد الرقبه، حسنت قوي جلد البشره. فبالتالي زي ما بقول لحضرتك بتبدا تدي الاحساس اللي هو زي ما بقول لحضرتك فكره الريجنراتيف سيرجري او الجراحات المتجدده للخلايا. هي مش جراحات في الواقع، لكن هي تابعه لجراحه التجميل، فبالتالي اتسمت في العالم كله ريجنراتيف سيرجري بالشكل ده. بالظبط. تقنيه او العلاج بالخلايا الجذعيه فعلا له طريقتين، طريقه عن طريق الحقن وطريقه علاج منزلي، يعني هل بيبقى فعلا الكلام ده؟ طب عايزين نعرف. هو العلاج بالخلايا الجذعيه لازم بيتم عن طريق الحقن بواسطه طبيب جراحه التجميل المتخصص. لكن زي ما قلنا ان في شركات ادويه نزلت الخلايا الجذعيه في صوره محاليل او كريمات. دي مش علاجات بقدر ما هي العنايه بالبشره، زي فكره معجون السنان انه بيعتني بالاسنان لكن مش بيعالج مشاكل الاسنان. شامبو الشعر بيعتني بالشعر لكن مش بيعالج مشاكل الشعر. صحيح. نفس القصه الخلايا الجذعيه اللي موجوده في الصيدليات او الموجوده في صوره ادويه، هي بتعتني بالجلد، بتعتني بالشعر، لكن مش بتعالج المشاكل اللي موجوده نتيجه تساقط الشعر او عدم نمو الشعر بصوره كويسه، او الفراغات اللي بتحصل في الشعر، او بيعالج مثلا الهات السمراء، او بتعالج البشره، او بتعمل حاجه زي كده. فهي بتدي نوع من انواع الترطيب، بتدي نوع من انواع استكمال للعلاج اللي بيتعمل في الاماكن المخصصه للعلاج بالصوره ديت. هل في اماكن للخلايا الجذعيه بتكون يعني نتيجتها اعلى من اماكن تانية، زي مثلا زي ما قلت لحضرتك في الجراحات مثلا لو الفك بتبقى النتيجه بتاعته اقوى مثلا لو في علاج الحروق؟ يعني هل الخلايا الجذعيه قدرتها على العلاج تحويلها لخلايا معينه اسرع من حاجه ثانيه؟ بصي، اتعمل فيها ابحاث كتير لسه، ودي لسه تحت الدراسه، لكن الواضح جدا لغايه دلوقتي ان الخلايا الجذعيه بتقدر تتحول لخلايا كتير جدا في جسم الانسان. احنا بالنسبه لنا في مجال جراحه التجميل اهتمينا بالخلايا العصبيه وخلايا الجلد وخلايا العظام وخلايا الشعر، فلقينا ان هي بتتحول فعلا بصوره كبيره جدا تماما تحت الميكروسكوب، اللي هي انها اتحولت بصوره كبيره جدا للخلايا الجديده اللي احنا بنتكلم عنها. برضو سؤال يمكن أكيد المشاهدين كتير هيسألوه، لو عندي ابني حصل له مثلا زي ما حضرتك بتقول تساقط للشعر نتيجة الثانوية العامة، نتيجة أي سبب قهري زي ما بيقولوا، هل الخلايا الجذعية في التوقيت ده بيكون خطر عليه أو بيكون تمام بالنسبة له؟ يعني المرحلة العمرية وخصوصا لما تكون صغيره كمان، يعني مش شرط الثانويه العامه، يعني ممكن يبقى من 5 سنين 6 سنين بيحصل اي حاجه، هل ممكن برضو الخلايا الجذعيه بتكون مفيده في الحالات دي؟ مفيش موانع خالص استخدام الخلايا الجذعيه في اي مرحله عمريه، لكن دايما بنقول مثلا علاج تساقط الشعر ده يبدا التعامل معاه بعد مرحله البلوغ. علاج مشاكل البشره برضو نفس القصه، لكن ما ينفعش مثلا نتعامل معاها في طفل، لان الطفل لسه في مرحله النمو، وبالتالي بيبقى ليه وسائل علاج ثانيه مختلفه في مرحله الطفوله. صحيح. لكن بعد مرحله البلوغ بنقدر نتدخل طبيا وتجميليا ازاي نقدر نحقن الخلايا الجذعيه او اي وسيله علاجيه ثانيه اخرى بحيث الجلد يستفيد منها او الشعر يستفيد منها. صحيح صحيح. طيب دكتور ابراهيم كامل، اخر سؤال، ويمكن برضو زي ما قلت لحضرتك احنا نفسنا نقعد اكتر وقت، لكن طبعا الوقت هو يعني مخلينا مش قادرين نتكلم كتير، لكن عايز اسال حضرتك السنوات القادمه في تقنيه الخلايا الجذعيه في مفاجآت فيها؟ فعلا ده حقيقي، ده هيحصل ان شاء الله مفاجآت كبيره جدا في الفتره اللي جايه القريبه كمان، لان احنا كان لسه عندنا مؤتمر في كليه طب جامعه عين شمس عن الخلايا الجذعيه والريجنراتيف سيرجري، ازاي نقدر يحصل تجديد للخلايا ديت. كان زمان الكلام ده كان مبهم، وكانت الناس كتير جدا بتستغرب هل ده ممكن يحصل ولا لا، لكن دلوقتي في وقتنا ده احنا بنقول ممكن في القريب العاجل نقدر في مفاجآت كتير ممكن تحصل، احنا حتى كمان لسه مش متخيلين ايه اللي ممكن يحصل، فبالتالي ده منتظر قريب ان شاء الله. ان شاء الله. بنشكرك دكتور ابراهيم كامل، استشاري جراحات التجميل والليزر بكليه الطب جامعه عين شمس، واكيد طبعا هيكون لنا لقاءات ثانيه في مواضيع مهمه جدا، وخصوصا الخلايا الجذعيه اللي اكيد شغله بال مصر والعالم العربي. بنشكرك جدا. ميرسي يا فندم، شكرا، صباح الخير.
صباح الفل.